السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه يا بنات؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. طبعا ده شكلي بيفور وافتر علشان تشوفوا الميك اب بيغير ازاي في الشكل يعني. تعالوا نشوف الميك اب. وكمان انا في اشد الاوقات اللي بشرتي بتكون تعبانة فيها. انا قبل كده قلت الكلام دوت على الانستجرام. وهسيب لكم الانستجرام بتاعي تحت علشان تكونوا دايما يعني معايا. اول حاجه استخدمتها هو اللوريال، الزيت بتاع لوريال المرطب للبشره. ده عباره عن مرطب انا بستخدمه وقت الميك اب بس، لاني اليومين دول بشرتي بتكون جافه خلاص على دخول الشتاء. تاني حاجه استخدمت طقم الفرش دوت من بي اتش كوزماتيك، لانه كويس جدا جدا وانا بشتريه للمره التانية، وعملت عنه ريفيو قبل كده. وبعد كده استخدمت جل الحواجب من انستازيا درجته سوفت براون. وبعدين دلوقتي بنضف حواجبي بالكاموفلاج من كاتريس. والكاموفلاج ده يا جماعة متوفر في مزايا واي مكان بيبيع كاتريس يعني، وسعره يعتبر رخيص وكويس. بوزعه بفرشة دلوقتي كابوكي من برضو طقم بي اتش كوزماتيك. و... وبعدين هستخدم مسكرة الحواجب دي من ان واي اكس. بصراحة هي لسه جديدة، او من اول مرة استخدمتها ما عجبتنيش نهائي، ملهاش اي تأثير. ما بتفتحش حتى لون الحاجب مع اني جايباها افتح درجة. فاستنوني كده هكلمكم عنها بعد شوية، هجربها مرة كمان. وبعدين استخدمت نفس الكاموفلاج من كاتريس على الجفن المتحرك كله. بستخدمه عادي كبرايمر للاي شادو. الباليت اللي انا بستخدمها النهارده هي من ميك اب ريفوليوشن. وهاخد اول لون فيها خالص اللي هو افتح لون. على فكره يا بنات، الاي شادو بتاع ميك اب ريفوليوشن انا قلت لكم عليه قبل كده ان هو كويس، وان هو مناسب لمعظم البنات، وكمان سعره مش غالي قوي. وانا اتعمدت في الفيديو ده استخدم لكم حاجات ما تكونش غاليه قوي، علشان كل حاجه عليت وبقى سعرها عالي قوي. اخدت اللون البني ده على انه لون انتقالي، وحطيته في كسرة العين. كل الشادو بتاع النهارده ان انا بس يا دوب هكسر العين. حسيت انه مش دافي قوي، فحبيت ادفيه بالبرونزاج دوت من فوريفر 52. بعد كده هستخدم الايلاينر من كريولان. والبروش اللي انا بستخدمها ديت من بي اتش من كوستال سنت، وهي كويسة إلى حد ما. بس أنا بفضل الفرش بتاعة الأيلاينر بتاعة جيس أب، بس دي عشان اللي لقيتها قدامي وأنا بشتغل على الفيديو. زي ما انتوا شايفين رسمت الايلاينر يا بنات، ودلوقتي هعلمكم ازاي تعملوا الوينج بطريقة سهلة. اول حاجة بتسحبي اللاينر كده من عند خط الرموش السفلي زي ما انتوا شايفين. واحسن طريقه عشان ترسمي بيها الايلاينر وبالذات للعيون المبطنه انك ما ترفعيش اللاينر لفوق قوي، علشان عينك يعني لما تتفتح الايلاينر ما يروحش. وبعدين ببتدي ابني الايلاينر من تحت لفوق، لانك لو بدأتي من فوق على طول وبعدين عبيتي الفراغات بتبقي خلاص حددتي الايلاينر. لكن الطريقه دي بتديكي فرصه انك تعدلي في شكل الايلاينر اكتر من مره وانتي بتشتغلي. بعد كده هاخد البروش اللي بتكون زي كده او الفلات او البنسل بروش. بس الفلات بتكون احسن، لان الخط اللي انا عاملاه تحت العين او اللاين اللي انا عاملاه ده هيكون مفتوح من عند مدمع العين ومن طرف الايلاينر. مش هقفله، يعني مش هقفلهم على بعض، لاني عايزه اللوك بتاع العيون ده يكون عيون واسعه. نفس البروش دي من نفس الست بتاع بي اتش كوزماتيك، ومن الفرش اللي انا بحبها جدا. وهبتدي اخد البرونزاج واعمل شوية دمج للخط اللي تحت العين عشان اديله كده زي تدرج لون، وما يبقاش لونه حاد قوي يعني. بعد كده هحط ماسكارا. الماسكارا بتاعتي دي برنسس بلاك من ايسنس. وبعدين هعمل العين التانية. بعد ما خلصت العين التانية جه وقت البشرة دلوقتي، وهاخد الكونسيلر دوت من كريولان، وهبتدي اداري المشاكل اللي في بشرتي. وزي ما انتم شايفين يا بنات انا بروح على الحبايه يمين وشمال، يعني بدخل الكاموفلاج فيها من فوق ومن تحت علشان يغطيها لي فعلا. سوري، الكونسيلر دوت فيه لون مشمشي بيكون دايما موجود في الباليت دي. ممتاز يعني، حلو قوي قوي وبيكنسل معايا المشاكل كتير. بس للبشرة او لانواع البشرة القمحية او الفاتحة زي بشرتي انا بحبه جدا وهو عاجبني قوي قوي.
بعد كده هستخدم البروش دي اللي قلت لكم عليها، دي صيني وب35 جنيه بس يا بنات، وانا جايباها من زي ما قلت لكم من مول الامير في شارع شبرا، وبحبها جدا جدا، ولانها بتوزع الفاونديشن بطريقه جميله. هستخدم 2 فاونديشن بتاع فلورمار وبتاع لوريال انفاليبل. لوريال انفاليبل شويه مناسب للبشره المختلطه، اما بتاع فلورمار ده مناسب للبشره الدهنيه. رغم ان هو جلوي شويه، بس انا بستخدمه لانه فول كفر، بيتقلي التغطيه. كمان هو الدرجه بتاعته على اصفر، فبغير بيها دايما لون الفاونديشن، يعني بستخدمها مع اكتر لون فاونديشن. وزي ما انتم شايفين اي لون فاونديشن على الاصفر بيكنسل لي الاحمرار اللي في بشرتي، بدون بقى كوريكتور وحاجات كده كتير بتتحط على البشره. لا، هي طبقه فاونديشن واحده تداري لي كل المشاكل. المهم اختار الدرجه اللي تكون صح ومناسبه ليا. زي ما قلت لكم يا بنات، البراش دي روعة حلوة جدا جدا، وبتدي فول كفر كمان. يعني البراش من انواع الفرش اللي ما بتشفطش الفاونديشن اللي جواه. هستخدم الكونسيلر دوت من فيت مي، درجته تقريبا 15، وده فاتح شويه يا بنات وشويه سنيه كده على بينك، فخلي بالكم لان في بنات كتير ما بتحبش الكونسيلر اللي بيكون على بينك، بس انا بستخدمه عشان يعمل لي هايلايت او اضاءه. لان لون البشره لو خليتيه كله لون واحد على اصفر هيكون شكل البشره باهت وما فيهوش اي حيويه، فلازم تعملي اضاءه او تفتيح تحت العين. ده انا وانا زهقانه وانا بصور اخدت البيوتي بلندر الصغيره ووزعت بيها الكونسيلر تحت عينيا. بس ضايقتني، حسيت اني مش واخده حريتي وانا شغاله بيها، فغيرتها بصراحه ورحت جايبه البيوتي بلندر الكبيره شغاله بيها. رميتها وجبت البيوتي بلندر الكبيره، رجعت اشتغل بيها تاني. وادعولي يعني ادعولي ربنا يهديني. وبس كده اخدت بقى الاسبونشاية وهي مبلولة شوية، ومشيت على كل بشرتي مع بعض. وبعدين دلوقتي هثبت اللوز باودر تحت العين. اللوز باودر دي من كريولان، اللي هي العلبة اللي بتكون سيلفر. مشيتها على كل بشرتي، البواقي بس من الباودر، لان انا زي ما قلت لكم بشرتي بتكون جافة، وده دلوقتي بيكون اللي هو للمحارة او بنبيض. نفضت البودر من تحت عينيا لاني مش عايزاها تيجي على الرموش اللي انا هعملها، وهكمل الخطوه بتاع باقي العين. اخدت القلم دوت من فوريفر 52، وهو تحفه تحفه. يعني لو اقول لكم اجمل من ريميل لندن مش هتصدقوني، وثباته اقوى من ريميل لندن كمان ومن الان واي اكس. اخدت الرموش الاولانيه دي من كيز، حسيتها وحشه جدا وهكلمكم عنها في فيديو تاني. حسيتها خفيفه قوي، وبعدين غيرتها وخدت الرموش دي بتاعت بشاير جمعة، وزي ما انتوا شايفين عملت لي فتحت شكل العين جامد، وكان شكلها احلى بكتير. وبعدين اخدت الرموش السفلية ديت من زلاش شوب، وابتديت اثبتها في عينيا من تحت. وما تحطيهاش على اطراف الرموش الاصلية، حطيها بعيد شوية علشان تقدري توسعي عينك بحرية، والرموش تدي افكت ان العين واسعة. اخدت المسكرة ديت من لوريال. هي المسكرة سوادها ما بيعجبنيش، لكن البروش بتاعتها هي اللي بتعجبني، لانها ما بتلخبطليش الرموش. العدسات بتاعتي اكوا ستايل من لوليتا كريستال، لوليتا سندريلا سوري. العدسات تجنن يا بنات، وكل البنات سألت عليها لما شافت الصورة على انستجرام، ودي من العدسات اللي بحبها جدا. الاكوا انا لبست منها واحدة في الفيديو بتاع اللي هو اللي كان ميك اب خريفي، ودي اللي هي على جراي شوية او بلو كده شوية مش عارفة. وبعد كده استخدم البلاشر دوت من هوت ماما. وليه اسمه هوت ماما؟ ليه الاسم عيب؟ والبنت اللي على البلاشر ليه عيب قلع كل هدومها؟ منتجات سابالم دايما دايما يعني نفسي يقتنعوا ويلبسوا الناس اللي على المنتجات بتاعتهم. ما علينا، البلاشر ده يهوس يا بنات. البلاشر ده كان من الحاجات اللي جات لي من الستور بتاع شيك، وما اتكلمتش عنها في الفيديو اللي فات. بس زي ما انتم شايفين هو تحفة. البلاشر ده بيليق على معظم انواع
البشرة، واكيد هسيب لكم الاسم والدرجة بتاعته في صندوق الوصف وانا جايباه منين. واخدت الباودر الكومباكت من فوريفر 52، وعملت تحديد للبلاش والكونتور تحت دقني كده علشان يبان ان في نظافة في الشغل. بعد كده اخدت الكونسيلر من كريولان وعملت بيه تحديد لشفايفي، وانا زي ما بقول لكم ما بعرفش اعمل تحديد للشفايف بالاعلام بتاعه المحدد. ولما بكون هحط الوان غامقه او على بنيات بفضل ان انا احدد شفايفي بالكونتور. واتلخبطت لخبطت الروج، والروج بتاعي ده برضه من فوريفر 52، وهسيب لكم الدرجه بتاعته تحت في صندوق الوصف ان شاء الله. وبس كده ظبطت بقى الروج، وده كده كان اللوك النهائي. يا رب يكون عجبكم. والوقت دلوقتي بتاع الهايلايتر. طبعا زي ما انتم شايفين يا بنات الهايلايتر انا بستخدمه من ويت اند وايلد. الهايلايتر يجنن. الهايلايتر ده انا مجنونه بيه اليومين دول. عايزه اقول لكم اني عندي كل انواع الهايلايترز الموجوده في الدنيا، وده عاجبني بشكل مش طبيعي. شوفوا حطيته كمان على الروج، حول لي الروج لميتاليك كأن شكل الروج اصلا ميتاليك. وعلى اللون بقى اللي انت تحبيه. شوفوا لمعته عامله ازاي، كريستالي خالص. كنت جايباه من بينكي ميك اب من سارة، من سارة. هسيب لكم برضو اللينك بتاعها في صندوق الوصف. يا رب يكون اللوك عجبكم يا بنات، ويا رب يكون شرحي كمان عجبكم، لان انتوا دايما بتحبوني اتكلم على الفيديو. اعذروني لو ما اتكلمتش في اي فيديو تاني، اكيد بيكون عندي برد او عندي مشكلة خلتني ما اقدرش اسجل الصوت. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش يا بنات الشير واللايك والسبسكرايب. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.